ما هو الشيء الذي لونه اسود ونوجد راحتنا به؟ شنو هو؟ لحظة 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 لحظة، انا اجاوب، انا اجاوب، انا اعرف، انا اعرف، انا اعرف. الميليشيات، ميليشيات. لا. بيتنجان. لا. باتمان. لا، شخصية وهمية. اعزائي المشاهدين، الشيء الاسود اللي يجي ببالكم انا ما راح احكيه، لان انا من باب التغيير قررت اصير مؤدب. الشيء الاسود اللي نلقى راحتنا به، خلينا نعرف شنو هو هذا الشيء الاسود. ما هو الشيء الذي لونه اسود وتوجد راحتنا به؟ شو باوعت عليه؟ هو اسود؟ انا مو عربي. عربي. دقيقة، اكو شيء اوجهه للمقدم، من رخصتكم اخوان، من رخصتكم جميعا. عزيزي المقدم، احترم نفسك. الشيء اللي يريحك مو شرط يريح العالم، فلا تعمم على الناس رجاء. شو الاسئلة القاطعة؟ انت من يا ولد؟ انت من؟